اشتهرنا شويتين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. اتحاد كتائب شهداء بدر بالاشتراك مع كتيبة الشهيد نقيب نمر سوف نقوم بعملية نوعية بضرب قناص سكنة المهلب بسبب أعماله الإجرامية على المدنيين وبسبب استهدافه للمدنيين الأعزل. الله أكبر. تكبير. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. هذا هو المبنى اللي عم يتخبى فيه القناص. هدول الطلقتين، هدول الطلقتين عم يضرب منهم القناص. قتل مدنيين بسوق الخضرة وقتل مدنيين هون. سوف نستهدفه بعون الله تعالى. إن شاء الله. الله أكبر. إن شاء الله. الله أكبر. الله أكبر. يلا. صورة. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر والعزة لله في نص الشباك. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر والعزة لله. الله أكبر. الله أكبر. نص الشباك دخلت. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أعوج بلا استقامة.